أبزلخايو بوتا اتزبلت أسب كتكون تخيليخا اتزبلت دكتور اتزبلت صحفي اتزبلت انجينير كتكون تخيليخا نجرجن محبراو بالحي ويكا السوشيال انتليجنسي انت زيهاليكا ودعكا أيترفن كم زفلت بزعوا تكنيكاو خيلتات أب تمرت بيت نمهارينا بزعوا حساب تاريخ ساينسن نمهار جن بزعوا سبات كمي جرنا خم نردهم زمهرنا يلن نبحقني عالم كنا أتخلنا جيجا الرأي حزنا إن أنا أتو نسوات تبغى الرأي أنتهلكم نسخاتكم دمات تبغى جوروا لنا مثلنا سعرن تنكر كام سرحن أغلي لنا نحسب إزي جن جيجايو سبات زتحلال خفتورات يوم لك أخمتي أب بحر زلو عوي برد يوم بالعلن ترأيو ودعاتن زترقاقعوني مسلو أوشتنقن حقا سمعيتومن فرحومن يحابوا يوم محبراو بالحي ويكا السوشيال انتليجنسي مالت نتي زتحابق نجر ناي مرأي كألت مالتيو سبات لك أخم مزعاف ناي منباو كألتيو كبرات تغاتا تلتنا لو مزيوم كما جرنا خم نقبرم نرينا ساع مودة تغتكاتاتو لنا بخبرن عدم أبكوزر حدث تغمته وقدامنت إنم حدث نبعلغا أبكالو اتسابات مملكات نبعلغا أبكالو اتسابات مملكات ويكا بروجكشن يبهال نسابات نمردع اتزعاوي تقم نسخا بعلغيغا ازي بسنة لبونا بروجكشن يبهال بروجكشن زفتر كالو اتسابات لك أخمتين هنا تماساسال سمعيد زلوهم جيرنا كنحسب يوم نسخا حقا ناسب دقنكا كالو اتساباتون حقا يوم الكا تحسب نسخا لوحن تقنكا كالو اتساباتون لوحات يوم الكا تحسب ازي دما حوريو زقبركا نتي سب زي كونكاس نجزار اسخانة أبراقيخا ترزلخا نسبات نمنباون تدليخا سمعتكا تفولي لكا رأسخا خم حدا ساينتست ويكا أمهور جيركا حساب تم كتن بوام زدلخا كوابيخا زلو سباحي دما كم مكوري ويكا اكسبرمنت يوم أي ترحكم أي تفردلهم تعذبهم طرح سباتك بزم سلسة نجر كم زمرحون تقبل اتقدماي سمعتيو سبات مبزحت جزي بولوجيك يكونن زمرحو سمعيتهم يوم سختلو اتخالاي دما إيغو إيو كبري جزار اسخا مدلاي كل سب أقداس خوي نخسمعو يدلي اتسال ساي دما ناي جزار اسخا ربحا مدلايو ويكا سيلف انترست كل سب أبزنا جرزي كنتاي كتقم يخيل إلو إيز حسب إزي مستقبلكا نبعلخا أب سبات مملكات دوبل كتعزبهم جمر قتلنا نريو دما ناي أكالات قوانقوا ويكا بودي لانجوج سواد بزربا كحسو يقول يوم بناي أكالات قوانقوا ويدما بودي لانجوج جن كحسو أزيو كبيديو مصنعاتي خمز الرقابتو ليليسان حمشل مئتاو زخون زررب بزي كالاتيو زم حلالف سبات نمن زربو مسمع قديفكا أكالاتهم معزاب جمر زم سعو سلسة نقرات أستوعل وطرح مايكرو اكسبريشن يبهال حدا سب حيال سمعيت كسمعو خلو اتسمعيت أب حدا سكن زي ملئ أب قلتو يرأب ازي مايكرو اكسبريشن يبهال نأب النتو حساب مسغربكا كنفرهم نحن سكن بنت أسيرهم اتي حساب أيفتوون مالتيو بأفهم طبق حسابيو كبلو خيخو اليوم اتي أب كنفرهم زلو بودي لانجوج جن حكي زاربلو مالتيو انتم تملكت حدا سب في الشيخ قبل كله انتو انت زي تنقسغيسو اتي في الشيختا ناي حاستيو مالتيو سبات قصم يقاطعوا يوم مغنياتو كم تعزبهم يفلطيهم اقار مقططار جن يرسعوا يوم مس حدا سب كتزاررب كلخا اقارونا بكالي انفت انتغيرو كابت علال كولص يدللو مالتيو اقارونا من السغازل لخايا انفت انتبيلو وجن بتي علال تمسيط الله مالتيو سبات انتاي كم زبلو زي كونس كميلون كم استزاربو وسمع دمصم اب موداتا ناي مولع حساب للعل تديبو رغصنياتات ايكونن وي دمانات كتقبالنت يدليلو كابت زدلن لعلي دمصم او بيلم ززاربو تخوينم انسكريتي يحاو خمزلو ملكتاتهم قصيلنا نري دما دارك سايد يو كل سب دارك سايد وي دما نخالقوت سبات زي الرأيو مالتون زحاب او بحر يلوم كابسنا لبوناو مهر كارليان جيوزيو دارك سايد مالت
እቲ ክንሓብኦ ንደሊ ክፋል ናይ ባህርና እዩ ንሓደ ሰብ ብዕንቆት ንምርዳእ እቲ ዳርክ ሳይድ ክትረኽቦ ኣለካ እዚ ንምግባር ድማ ጉድለቶም ንምሽፋን ዝገብርዎ ተመልከት ሓደ ሰብ ብዘይ መጠን ተሪርን ተባዕን መሲሉ ክቐርብ ተፈቲኑ መብዛሕትኡ ግዜ ፍርሒ እዩ ዘመላኽት ደካማ ኮይኑ ንኸይረአ ስለ ዝፈርሐ ብተወሳኺ ሓይሊ ይሽፍኖ ሓደ ሰብ ካብ መጠን ንላዕሊ ሞራላዊ ኮይኑ ክቐርብ ተፈቲኑ ንኻልኦት ዝፈርድ እንተኾይኑ እቲ ዳርክ ሳይድ መብዛሕትኡ ግዜ ዕቡእ ናይ ሕማቕ ምግባር ድልየት እዩ ዘመላኽት ከምኡውን ንኢጎኦም ወይ ድማ ንኽብሪ መገዛ ርእሶም ክትርድኦ ኣለካ ኩሉ ሰብ ኣገዳሲ ኮይኑ ክስምዖ ዓብዪ ድልየት ኣለዎ ገለ ሰባት ስማርት ብምዃን ናይ ኣገዳስነት ስምዒት ይስምዖም ገለ ሰባት ድማ ገንዘብ ብምርካብ ኣብ ሰብ ዘለዎም ተቐባልነት ክውስኹ ይደልዩ ሓደ ሰብ ኣገዳሲ ኮይኑ ክስምዖ ዝገብሩ ነገራት እንታይ ምዃኖም ምስ ፈለጥካ ባህሪኡ ክትርድኦ ትኽእል ቀፂሉ እንታይ ከም ዝገበር ድማ ክትግምት ትኽእል ኣብ መወዳእታ ናይ ጉጅለ ባህሪ ክትፈልጥ ኣለካ እዚ ብዙሕ ግዜ ናይ ኦፊስ ፖለቲካ ይበሃል ሓድሽ ስራሕ ክትኣቱ ከለኻ ቀልጢፍካ ወገነይ ተሓዝ ወይ ድማ ሳይደይ ትምረፅ ኣብ ማእኸል ኩን ነቲ ኩነታት ድማ ተዓዘቦ ነዞም ሕቶታት ንርእስኻ ሕተት እቲ ሓቀኛ መራሒ መን እዩ ማናጀር ዝብል ስልጣን ዘለዎ ጥራሕ ኣይኮነን ዕላል ክግበር ከሎ ሰባት ናብ መን ይጥምቱ ናይ መን ሓሳብ ኢኸ ዝያዳ ተሰማዕነት ዘለዎ እቲ ኩሉ ሰብ ዝሰምዖ ሰብ መን እዩ እቲ ዝተነፀለ ሰብ እውን መን እዩ እቲ ጉጅለ ንመን እዩ ሸለል ዝብል እቲ ጉጅለ ንፃዕሪ ድዩ ዋጋ ዝህብ ወይስ ንወረን ዕላልን እቲ ጉጅለ ምስ ተረድኣዮ ብሰላም ክትንቀሳቐስ ትኽእል ብጌጋ ንዘይተደለየ ሰብ ካብ ምቕያም እውን ትድሕን ገለ ሰባት ማሕበራዊ ብልዒ ሕማቕ ነገር ይመስሎም ንሰባት ንምትላል ዝግበር ኣካይዳ እውን እዩ ዝመስሎም እዚ ኣረዳድኣ እዚ ግን ጌጋ እዩ ማሕበራዊ ብልዒ ማለት ምክልኻል ማለት እዩ ንርእስኻ ናይ ምሕላው ጉዳይ እዩ ንሰባት ክተረድኦምን ክተንብቦምን ትኽእል ተኾንካ ካብ ሕማቕ ናይ ስራሕ ሓላፍነት እውን ክትድሕን ትኽእል ዝሓሸ መሻርክቲ እውን ክትመርፅ ትኽእል ሓሳባትካ ብዝበለፅ ክትሸይጥ ትኽእል እቲ ጌጋ ዝኾነ ረኣያ ተቋርፅሞ ንኸባቢኻ ብብልሓት ትቆፃፀር ክቡራት ተኸታተልቲ ክሳብ መወዳእታ ስለ ተኸታተልኩምና ደጊምና ነመስግን ኣብ ዝቕፅል ንዝፍኖ ቪድዮ ብቐዳምነት ንኸብፅሐኩም ሰብስክራይብ ዘይገበርኩም ሰብስክራይብ ብምግባር ናቻነልና ቤተሰብ ንኽትኮኑ ብኽብሪ ንዕድም ሰላም ኩነለይ